هذا جامع البيضاء. فاتوا صاروا يجتمعوا على النبي محمد عليه الصلاة والسلام، قالوا انه محمد ارهابي وهو سبب الارهاب، ومحمد عليه السلام هي اللي خلقت الدنيا لعله. صاروا يسبوا على المسيح، صاروا يسبوا على عيسى ابن مريم وعلى موسى وعلى الانبياء، قالوا يلعن الانبياء، اصغر كلمة يلعن الانبياء. لعنة الله عليهم. في في قصة تخريب؟ طلعوا فوق. نحن بنناشد امريكا والقوات الدولية. حطوا سلاح هون. وصاروا يصوروا سلاح منه من عندنا من البيضاء. صوروا سلاح بالجامع؟ هون. انا اشتشف عندي كيف. هون هون هون. كله سلاح. حطوا سلاح هون؟ حطوا سلاح هون. حطوا سلاح هون. صوروه انه احنا تبع البيضاء. صاروا يحطوا، صاروا يقولوا محمد ارهابي ويلعن الانبياء ويلعن عيسى ابن مريم وعزها كلمة. عملوا شيء فوق؟ فوق ما عملوا شيء. رصاص فوق بس هيك طلع بس رصاص. موصين بالجامع؟ رصاص فوق. صاروا يدعسوا هون. صاروا ينحتوا هون. واوصوا واحد مسيحي. اوصوا واحد مسيحي. يلا ماشي تمام، يعطيك العافية. استرجع صور صور. مشان ما فينا نطولها. يلا.